Oi, gente, boa noite. Tudo bem com vocês? Então vamos lá. Hoje eu vou ensinar um macarrão hiper prático e hiper econômico e que não faz sujeira na cozinha, tá bom? É bem rapidinho, bem prático, hiper econômico e também não vai carne. السلام عليكم، مساء الخير عليكم خوتي خواتاتي. المهم اليوم عندنا واحد الوصفة ديال مقرونة، واحد النوع اللي ما كيوسخش، المهم ما كيوسخش لك الكاسرونة، ما يوسخش لك الكاميله. المهم ما كي اقل يعني ما كيوسخش ليك بزاف، سميتو ما كتستعملش بزاف، سميتو ما تقدرش دير شي حاجه اللي هي بحال الماكله مثلا اللي كتوسخ لك سميتو كتطلب لك باش تولي تغسلها. Então vamos lá, tá? Para os ingredientes. O que eu vou precisar? Num pacote de macarrão da marca da sua preferência, Ninho, tá? O Ninho, aquele que tem o formatinho de um ninho, ok? Caso vocês não achem, você vai poder usar um outro macarrão também, mas a preferência é esse. Vou precisar então de um pacote de macarrão de 500 gramas, um molho da sua preferência, um molho de tomate, um cubinho de caldo Maggi, o caldo Knorr, o que for da sua preferência. Nós vamos dissolver ele em 1 litro de água fervente e nós vamos usar ele bem quente, tá? Vamos usar também um copo de requeijão cremoso e no final um pacote de queijo ralado. المهم في هاد الوصفه كيخصنا هاد النوع من المقرونه اللي كتشوفوا على هاد الشكل هذا، اللي هو هاد الشكل اللي هو بحال الحلزون، وسميتها نينو. هاد النوع سميتو نينو. وعندنا صوص ديال الطوماط، صوص ديال مطيشه هنايا، وواحد سميتو واحد واحد شويه من هاد كنور هادي. وكتحل يعني كتخليها طيب، تخليها المهم تغليها مع الماء، واحد لتر ديال الماء سخون. المهم راه من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي ديجا حنا الماء راه سخناه هو هذا، وديجا فيه كنور، راه محلوله فيه الكنور. كديرها هذيك المربع ديال الكنور وحده، كتغليها في لتر ديال الماء. وهاد هيكيجون سميتو، واحد سميتو عرفت سميتو بالعربيه. المهم كيقول ليه هيكيجون، اللي هو سميتو هذاك ديال بحال المهم الكريم ديال الحليب. وهنايا سميتو الفرماج، هذاك المطحون، هذاك اللي مطحون كتشوفوا، هذاك الفرماج اللي هو مطحون هو برا. والمهم غادي ندوزو مع الوصفه، وغادي نبداو الوصفه وتشوفوها ان شاء الله. Bom, agora nós vamos pegar um molho de tomate e distribuir na refratário, tá bom? Vamos lá, Russim? المهم خوتي رجعنا لكم. كما كتشوفوا غنديروا هذا الصوص ديال مطيشه، غادي نفرغوه هنايا في هذا البلاطو هذا. على هذه الطريقه هذه. كما كتشوفوا المهم كتفرقوا على الطاوه اللي عندك. المهم ولا حنا عندنا الطاوه ديال الدجاج، المهم غادي دير حتى الطاوه ديال الفران ماشي مشكل، وكتفرقوا على حسب الطاوه اللي عندك. Ó, agora bem distribuidinho, nós vamos começar a colocar os ninhos, tá bom? Os ninhos de macarrão. Ó, nós vamos começar a colocar os ninhos, tá? Um do ladinho do outro. Agora. المهم خوتي كما كتشوفوا غادي نحطوا هاد المقرونه، المهم على هاد الشكل هذا، وحده حدا الاخرى. كنرتبوها عندنا في
طاولة غادي ندخلوها للفران كما كتشوفوا. Ó, voltando, tá? Tá quase completo. Quase completo, tá? Tá vendo como é que tá ficando bonitinho? Bem bonitinho aqui, ó. المهم كما كتشوفوا خوتي وخواتاتي، كما كتشوفوا الشكل ديال سميتو وصلنا. المهم حطينا كاع المقرونه اللي حنا حاشنا بها على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا خوتي. المهم راه المقرون ديالنا هي هذه كما حطيناها في البلاطو، وهذا راه غادي نحطو كل حاجه في كل معلقه صغيره، نحاولوا معلقه صغيره نديروها في وسط هاد. Voltando, né? Voltando aqui, agora todo o macarrão distribuído, nós vamos colocar uma colherzinha de requeijão em cada ninho, ok? المهم رجعنا خوتي، راه كما كتشوفوا. المهم غادي نتبعوا هاد سميتو ديالنا حتى نكملوه. Vocês viram, ó, nós vamos estar sujando só essa refratária, só essa. É bem prático, bem simples e bem rápido. Depois que estiver pronto, que nós vamos colocar o caldo aqui dentro e o queijo ralado, nós vamos colocar um papel alumínio e vamos levar no forno por volta de uns 20 minutos. المهم خوتي من بعد غادي نحطو سميتو هاد الفرماج اللي هو مطحون، غادي نحطوه من بعد، ومن بعد غادي سميتو غادي نديرو هذاك الماء اللي قلنا لكم، وغادي نغطيوه بالبابي ديال الالومنيوم ونحطوه في الفران. كما كتشوفوا راه هاد الوصفه هادي راه ساهله وما توسخ لك لا سميتو، ما تحتاج بزاف الحاجات باش تشريها. المهم راه هذه هي المقادير، راه بسيطه وحتى المذاق ديال الوصفه راه مزيان. غادي تذوقوها وغادي تجربوا وغادي تردوا عليا الخبر. Agora nós vamos acrescentar o caldo, tá? Diluído na água, lembra? E fervente. Nós vamos colocar agora aqui dentro do refratário. المهم خوتي كما كتشوفوا بعد ما كملنا هاد كما قلنا لكم هاد سميتو ديالنا، راه غادي نديرو هاد الماء بهاد الطريقه هادي. Dando continuidade, tá? Continuando colocando o caldo. كنديرو هذا هو الكاس الثاني. المهم راه كاين كما قلنا لكم لتر ديال الماء اللي درنا فيه الكنور، المهم درنا الماء، المهم طيبناه وحطينا فيها وحده ديال الكنور، المهم حتى المهم تحلات لداخل المهم ديال الماء. هذا هو دابا اللي كنستعملوه بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. Ó, voltando com todo o caldo já dentro do refratário, nós vamos agora colocar o queijo ralado. المهم كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، من بعد ما كملنا الماء راه غادي نديرو
نديرو هاد الفرماج اللي قلنا لكم عبارة عن المهم مطحون. هاد الغبرة ندير الفرماج كنديروها بهاد الطريقة هادي. المهم ديرها في السطحن كله ماشي مشكل، كيبقى المهم على حسب الكمية اللي بغيتي نتا ديرها. حنا غنديرو هاد الكمية هادي نكتفيو بها. المهم هاد الخنيشة صغيرة كما كتشوفوا، فيها تقريبا فيها 50 غرام 50 غرام ديال هاد الفرماج المطحون على هاد الشكل هذا. Gente, esse macarrão é delicioso. Depois de pronto, saindo de forno, é uma delícia. المهم راه المذاق كما قلنا لكم الدراري، راه صراحة راه مذاق زوين. فهاد سميتو مذاق راه لا يوصف. مذاق راه حتى دير هاد الوصفة هادي وغادي تجربها وغادي تعجبك بزاف. انا متيقن مني هاد الوصفة غادي تعجبك 100%. كما كتشوفوا راه درناها كاع هاد الفرماج هذا كله 50 غرام. المهم بغيتي انت دير حتى 100 غرام ماشي مشكل، ولا على حسب اللي بغيتي الكميه اللي بغيتيها. Oi, gente, ó, voltando, né? Com ele finalizado aqui, o queijo ralado, o forno já ligado, já aquecido. Nós vamos cobrir com papel alumínio a parte brilhante para fora. E quando der os 20 minutos, nós vamos estar voltando. المهم كما كتشوفوا خوتنا راه كملنا الفرماج ديالنا اللي هو مطحون. درناه في سميتو كل على كامل المهم البلاطو. ومن بعد دابا راه سخنا الفرن ديالنا، راه خليناه كيسخن. ودابا غادي نغطيو هاد البلاطو هذا، هاد الطاوه هادي راه غادي نغطيوها بالبابي الومنيوم. على هاد الشكل هذا. المهم البابي الومنيوم غادي على حسب كما بغيتي انت. المهم ديرو دوبل، ولا المهم ماشي مشكل، راه تقدر حتى ديرو دوبلو ماشي مشكل، على اساس باش سميتو ديالك مقرونه باش سميتو باش ما يكونش في البلاصه فاش يتنفس. سميتو تقدر ديروه كهوريزونتال ومن بعد دير طرف اخر فيرتيكال ماشي مشكل، باش المقرونه ديالنا باش توجد. حنا ما زربانينش. المهم راه الا بغيتي باش توجد بسرعه راه غادي دير كيما قلت لك، غادي ديرو دوبل وما فيها حتى اشكاليه. المهم كما كتشوفوا خوتنا راه غادي نحطوه في الفران ديجا سخون. بسم الله. Ó, colocamos no forno, tá? No alto. Em média de 20 minutos. Nós voltamos para dar uma olhada se já tá perfeito, ok? المهم كما كتشوفوا راه تقريبا واحد 20 دقيقة غادي نعاود نرجعوا لكم ان شاء الله. Ó, voltando, tá? Nós vamos dar uma olhadinha. Olha como ele tá bonito. Nós vamos deixar ele mais uns 5 minutinhos, tá vendo? Então, daqui uns 5 minutos a gente tá voltando e eu dei uma baixadinha no fogo. Eu vou voltar com papel alumínio e deixar mais 5 minutos, tá bom? Então, daqui a pouquinho estamos voltando. المهم خوتي خواتاتي كما كتشوفوا، المهم راه
بعد ما طلينا عليه وشفنا باللي مازال ناقصو شويه على هاد المقرونه، غادي نخليوها مازال واحد 5 دقائق ونعاود نرجعو لكم. Ó, voltando, gente, tirando do forno agora, ok? Tomar cuidado com as mãos, porque tá bem quente. Olha como ficou. Ficou bem bonito, né? E fica uma delícia. Tá bem cheiroso. O cheiro do queijo. Tá muito bonito. Ok? المهم كما كتشوفوا اخوتنا رجعنا لكم. هذه هي المرحله النهائيه من هاد الوصفه هذه. المهم راه طابت المقرونه ديالنا وحاضره. Bom, então boa noite, gente. Fica essa receita, essa dica para vocês. Vou pedir para vocês se inscreverem no canal e dar um like, ok? المهم خوتنا تصبحوا على خير، وان شاء الله نتمنى هاد الوصفه هذه تعجبكم، واللي عجبو الفيديو يدير ليه لايك، واللي ما اشتركش في القناه يشترك، وان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.